كما يتوعلو تخاتلتي مدبات مأكل جول سبورت نلومي ربع إسرا قنبت قدام يزور تحست علتاو زيناتات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبرات نعدم كابتي مانشستر سيتي انصار برموز حاد بحاد زوصتلو قطم ارسنال وانچا تشامبيونز ليغ اوروبا زلعلتلو فصامي حمشت عبيتي تعزبتات كنقربينا قداماي كلب ارسنال بوقعي تشامبيون بريمير ليغ كوينا اب ستاديوم فيتاليتي نتبي بمدفع مانشستر سيتي بحساب وانچا بريمير ليغ ارسنال احلي فايباتا نوددر وانچا هياو نمغبار عاوت كتمزغب طراح ناب صوتا زاتوت مانشستر سيتي معرو صيتا مزغبا مالد دما حانت صوتا ناترفتا كاب غانتا ميكيل ارتيتا بربعت نتب دحرام إذا دما أرسنال دحر عسران كلتن عامتات نفلم أوان وانجا بريمير ليغ تعترن كلا دحرتي تاريخ عامة سبورت كلتش حين سلستنا أربعة زنبرا نوح تثبيت أفقعو يركبم مارتين كوين نايك أدم تخلخلاي كلب أرسنال نتاقانتا أب إيكس نكو حقوسك بمبال أفتيز متسنا تشامبيونز ليغ أوروبا نفتسامي صوتا نغدميت زتأمت رئيتو بموسخ زبلتهم وتاستم غيرنا أعرفو نغيد نفلم أوان وانجا تشامبيونز ليغ أوروبا نمسيلوم بزيكازي روبي إيرلين روبي موستون أب NBC سبورت كم زغلصوا أرسنال دحر سلسته تخاتاتالي عامتات كالأي درجة محزام نايب حقي دك طوعتيو زبل قال كساب كندي قداس مخانو أب برودكاستوم بمزرراب مانشستر سيتي أب تقعزو أخول سرح كم زي سرح الترح بمتكاس نولو دا أرتيتا حدش سمن ممسرات بر أمان كم زخفت اللهم عمل كيتوم مارك أوغدن لعلوي صحافي ESPN بوغنو دحرنا شمون تشحن سوسان معالتات درقي أرسنال ملو بملو زقبا تشامبيون مخانا بمملكات أسلطان ميكيل أرتيتا أبزا عامتو سبورت زهانو صون ممان زيصقم كونعنتن مرقا مكلخالن نيدوم أرسنال أبزا عامتو سبورت نبيب غارديلا زعلما مانشستر سيتي كتبدها كند مخنيات زخونم كبروسن مكلخاليوم أرسنال زبلت كبروسن مكلخال زلوا غانتا بمخان أو وشتي 37 صوتات 19 غزي شوتو كيتمزغبا وصيا بزدما حلاو لدات ديفيد رايان سالساي تخاتتل عامتو سبورت شلمات ورق إيغوانتي بريمير ليغ بوقعي كوسد كيلو حافشاوي 25 عاوت شوعات معرم 5 غزي طراح سعرت بممزغاب 82 نتبي اكيبالا أرسنال زمت سنبت 24 قنبت كلتشعن 26 وانجا بريمير ليغ بوغ عيكتل عليام زدما دحرنا موداتا صوتا أنصار كريستال بالاس أبي ميدا سلهارت بارك مخانيوم كالاي برموز بتاريخو من قدي اب اوروبا وددر بوتا او حسام اتا سلطاني اندوني اراولا زعلما غانتا تاكتيكاو ماستر كلاس زون ستاتيكس بممزغاب نتي زقرم زي تسعرت اللقوعزوم نبع سرت شوعات تصوتات اتليق اناوي حتو اللام إتا حنتنت بدما نبرموز بوقعي اب تاريخ تا كلب كابتو مسرد دحر 227 عامتات نفلم اوان ابناي اوروبا وددر كتساتف اخلت نيرام اب شات شاي درجة زلا كلب برموز ككم تزمت سنة موداتا صوتات ناب تشامبيونز ليغ اوروبا تاطول من قدي كي ترفه كلو اي خيليوم دال جونسون زتبهالتن تاني اب غازيتا ESPN اب يوروبا ليغ بوتا بوحس من قد كوان تترغاغصه نا تشامبيونز ليغ اوروبا بوتان مركاب غن فولي تخلو كم زلو غليحوم نتزلو مدبات اب غمت اتي استون فيلا زمت ربع فصام يوروبا ليغ انصار فرايبرغ عاوتن ترا مسغيبام برموز نا تشامبيونز ليغ اوروبا مسمر كتكفتو كم تخل غليصوم زوصيت برموز اب تحت سلطان اندون يراولان 10 شوعات تخاتات لصوتات اتليك سعرت مزغبت ب56 نت بيك تمرش اخ الوالوم كازتنيا بين جاكوبس نتعوتا بهنصتتا غانتا ماستر كلاس كبل كوغلصن كلا ورحي ترينات قعي انطوان سمنيو ناب مانشستر سيتي دحر مشاتتا كلب كمي كمستمحيشتا توكيروم نسو ود 19 عامت جونيور كروبن نايكم في تصاوتاي رايان نزامسلو تصاوت ممصا زسعاب قصبتاو صلوام نتمتقعتي داغماي هياو كمزغبرو بمتقاس موصاحبوم باسلطاني اندون يراولاس تانصت غانتا برموز كدنا زغبايوم كاب مجمريا ورحي طري جميرا حانت صوتا كتسعراي قالتن زي دما اب تاريخ اتا كلب نزنو حغزي زي تسعرتو غعزيوم اب تحتي لعل تقتزاتوتلو بتاكتيكاو تعصافنتن فلسفنان اسلطاني يراولا برموز ابزي قرب اوارح كاب ارسنال استون فيلا مانشستر سيتي نتويك توسد كيلام
إذا غانتا ناي موداتا صوتا ناي زعمتو سبورت كاب ميدا وصاي انصار نوتينغهام فورست سنبت 24 غنبت كتصاوت مخنا زفلت كوينو وحسنت زلو مس بلصات 6 غانتات نمعصاو كاب سعرت موغاد طراحيو زدليام سالساي أفتصاصما كعسو ولدو تصاوتاي جونيور كروبي ود 19 عامت فرنساوي تصاوتاي جونيور كروبي سلمتاي حاده كابتوم اف كعسو اگر عالم ازيوم تدليت منسيات تهوتات كخون كيلو ارغاغيصلوم تمالي اب مبل 39 د كروبي كاب اندرين تروفورت زرخبا حيال كعسو رغيصا بلعل عبد القادر كسانوف متلال فصيمو حيال استتمززت قلع عليهم على ولدات مانشستر سيتي دونارما مولو بمولو زفززلو اغرامي تشوتو قصيروم جونيور كروبا بريمير ليج زبلص كلينيكاو نوسات قاعد بمخان كاب زرخبم عدلات 27.3 ميتاوت نابشوت بمغيار زمكح اهاز امزغيبو زلو تصاوتايوم بزيكازي جونيور كروب 13 شوطات بريمير ليج بمزغابا بتاريخ بريمير ليج نروبي فاولر روبي كينن بليصو بعد مزناسه تصاوتاي نزغو صري زبصح زبل حدش كبرو سنا مسغيبيوم كابلوريان نا بريمير ليج استساغر كروبي ابلوصات 5 ليغات اوروبا امونغو منسيات زغبر وددر زلعله وصيت نت بمزغاب مستتصاوتاي كلب بارسلونا لامين يامال كساد نخزار تحنان يقولهم اوشتي ساندو فصم قلع مسكولينيكا كسر جعتات كاي كرن كلهم منقساسو گن ممارزه صقم تصاوتايوم بترغاغامي كم ناي كم في تصاوتاي بسفعي يسرح وي دما بقداس بوتا عميق سرح بمسرح كم كسر 10 تقوينو عدلات يفطر از دما ناي ماكل تخلخلتي كاتتلو حلمي قتر يخونم اتي رابعي تاكتيكاو سنبادن دخم اكل ميدان بيب غارديولا مانشستر سيتي تمالي دخمتن بزي بحرياو منقدي زي تاساسرتن غانتا تمثل نيرام بفلاي اكل ميدا رودري انصار صوتي زلو قوما برموز كبير قال سكايديوم كوصيت نايز دما كاب اماراتيتا سلطان بيب غارديولا وصاي امبل 56 د سلس مقيارات بمغبار نسيلفا ماتو كوفاجي انطوان سمنيو بفيل فودن سابينيو رايان تشركي غيروم تجديدوم زلوتي نوصيت ناي متقعت حايلي كوسخو كان تقالم روسن حلاو لدات برموز جورج بيتروفيچ كن مبزحتو برنتهم تغيروم زاتو تصاوت سيتي تسفا اوريصوميم سرطنقي تقلعنت مانشستر سيتي مولو بمولو حمرة دخاميوم أسلطان بيب غارديولا تاوشت هاجر زكاير زولو زي حلل طلبات مس أهجرا وددرات تدميروم نبقعت تصاوتو كمزت فو بقلصي تأمينيوم حامشاي نيكو أورايلي زبخانا بتاريخ زي ترسع عدلم نيكو أورايلي أنصار برموز زرعي بقعت وسان جنكا مرير طعمو هم تحليفيوم أفترا نايت سقام تخلخلاي أب قداماي إبرا نرايان ككاتاتو لابس فتنو لزنبرا اوان ببزحي أب سرح تسأميدو نيروم دهري داق ماي مجمار كالا أي إبرا أب ميرازين قدميت بمدفام بزح زيادة نمتقع سرح يكسر رح ترايوم أب مبل 46 دما كاب هالاند صريت كعسو تقبلو كاب ما أكل لدات بزغما يقرز هرما كعسو بحلاو لدات جورج بيتروفيچ تعاقيتهم باقو معالة قبر شوتون ممزقاب عابي عدل أباخينهم منالبات إذا شوتون تتمزقاب نيرا نتسفى برموز قاتلام مانشستر سيتي شوتوك توسخ حقازيت نيرا كتكون تخليام حلاو لدات برموز بيتروفيچ سرحو سرحقن كي تدنغ كحلفاي كالن مانشستر سيتي مبل 94 د كاب هالاند بزمزغبتا معرز قبرت شوتم حانت نتب كواكتر كبن تخالت اتيز تفنت بجن بحسابنا أرسنال وانجا كامل عال عاقتتان معراب لندن كلب تشيلسي تمالي ابي ميدا ستانفورد بريدج ناي سمين لندن كلب توتنهام عدي ما بناي دربي صوتا زكايرتو قتم كلتا بحدا بمعواتم ابلعلي موادادرتا ميدا زنبرا تاريخا وعبلالنت بمغصال نعدل كلب توتنهام بريمير ليج كتهلو زي كتهلو نابناي موداتا معالتنا زعمتو سبورت كمتت غيراتهم جزياوي أسلطان كلب تشيلسي كالو ماكفرلان ناب كلاسيكال 4-3-3 حدا قداس سالالفات مليسو أندري سانتوس مسموسيس كاسيدو عبدر بيفوت أغميتوام زي أقاومان أسلطان روبرتو دزر بزعلما كلب توتنهام بعد ما من قدي قلل تنيا كتكون غير وايوم توتنهام نا كافافالي تشيلسي نبر كونر غالاغر كم قصر 10 غيريا سليفاتهم
ብዘካዚ ቸልሲ ብስርዓት አውግ ማከል ሜዳ ካብ ኤንዞ ፈርናንዴዝ በጸጋማይ ሸነኽ ዝተሃንጸ አቀማምጣ ብምጥቃም ኮል ፓልመር በማዕከላይ ቦታ ቢሉ ሙሉ በናጽነት ፈጠራው ስራሓት ክሰርሕ አኺሉ ወዩ ከም ውጽኢቱ ኣብ መበል 17 ደቂቕ ማትስቴል ንልዳት ዛረማ ኩዕሶ ድሕሪ በሓላው ልዳት ቸልሲ ሳንቸዝ መምላሳ ኤንዞ ፈርናንዴዝ ንኩዕሶ ካብ 25 ያርድን ላዕሊ አልዒሉ ብታሕተዋይ ኩርናዕ ጠውዩ ሾቶ ብምምዝጋብ ሓደ ብባዶ መሪሖም ኣብ ሜዳን ዝሓለፈ 35 ጸወታት በቶተንሃም ሓንቲ ግዜ ጥራሕ ጽዕረት ዘመዝገበት ቸልሲ ናይ ቀዳማ ኢብረ ግዜ በዓወታ ዛዚማ ናብ መቀየር ክዳን ኣትየን ካብ ዕረፍቲ ተመሊሰን ኣብ መበል 67 ደቂቕ ራንዳል ኮሎማኒ ጥንቃቐ ዝጎደላን ዝተዋሃበቶ ኩዕሶ ትፊዩ ኮል ፓልመር ንፔድሮ ኔቶ መጊቡ ፔድሮ ኔቶን ፈርናንዴዝ ሂቦ ፈርናንዴዝ እንድሕሪት ተመሊሱን አንድሬ ሳንቶስ ሂቦ እቲ ብራዚላዊ ተጻዋታይ ድማ ሾት ተመዝጊቡ ኣብ መበል 73 ደቂቕ ፓፕ ማትሳር ቅጽበታዊ ጸዓት አይን ሪቻርልሰን ኣብ ቀረባ ርሕቀት ሾቶ ከመዝግብ ዘዳልዋ ውሕልል ተስራሕ ቶተንሃም ተስፋ ረኺባ ነይራ ኣብ መበል 83 ደቂቕ ወሳነ አጋጣሚ ጄምስ ማዲሰን ኣብ ውሽጢ ሳንዱቕ ፍጹም ቁላዕ ወርቃዊት ዕድል ረኺቡ ግን ድሕሪሉ መንሰይ ናይ ማእከል ተኸላኻላይ ክለብ ቸልሲ ጀራል ሃቶ መሪሕነት ንምዕቃብ ዓለም ለኻዊ ደረጃ ዘሎ ብቕዓት ብምርኣይ ብስላይድ ኣቢሉ ኩዕሶ ከውፃእ ተራእዩ እቲ ብኣዝዩ ቴክኒካዊ ኩነታት ዝተዛዘመ ጸወታ ማርኮ ኩሬላ ንሚኪ ቫን ደቨን ኣብ ውሽጢ ልዳቱ ዝሃረመሉ ፍጻሜ ፍጹም ቁላዕ ዘይምርካባ ቶተንሃም ቁጣዕ ኣገሊጻ ይኹን እምበር ዳኛ ናይቲ ጸወታ ስቱዋርት አንትዌልን ቫርን እትፋውል ቅድምታ ኩዕሶ ብቴክኒካዊ መዳያብ ጸወታ ምእታዋ ኣቀዲማ ከም ዘጋጠመት ብምውሳን ነቲ ይግባይ ነጺጎሞም በዚ ውጽኢት ቸልሲ ናብ ሻምናይ ደረጃ ብምድያብ ነቲ ኣብ ኣውሮፓ ክትህሉ ዝነበራ ናይ ሒሳብ ተስፋ ያውጊራቶላ በአንጻሩ ቶተንሃም ካብ ዌስትሃም ብክልተ ነጥቢ በሊጻላ እዚ ማለት ኣብ መወዳእታ መዓልታ አንጻር ኤቨርተን ማዕረ ወይ ከዓ ዓወት ከተመዝግባ ኣለዋ ንህላዊ ፕሪምየር ሊግ ንምርግጋጽ እንግሊዛውያን ክለባት ቸልሲ ሊቨርፑል ማንቸስተር ዩናይትድ ክለባት ዓዲ እንግሊዝ ንፋይናንሳዊ ጸገማት ዌስትሃም ንምጥቃም ኣብ ዝዳለዋሉ ዘለዋ እዋን ኣብ ጃረድ ቦወን ተገዳስነት ከም ዝሕደራ ተገሊጹ ዌስትሃም ካብ ፕሪምየር ሊግ ወሪዳ ልዕሊ 100 ሚሊዮን ፓውንድ ክትእክብ ስለ ዘድልያ ካብ ብርክት ዝበሉ ላዕለዎት ካንታታት ኣብ ቦወን ዘሎ ተገዳስነት እናዓበየ ይመጽእ ኣሎ እዚ እንግሊዛዊ ናይ ክንፊ ተጻዋታይ ኣብ ዓመተ ስፖርት ብድምር 21 ሾትታትን ኣሲስትን ኣመዝጊቡሎም ጋንታ ኑኖ ኤስፓሪቶ ሳንቶ ናብ ቻምፒየንሺፕ ወሪዳ ድማ ኣብ መጻኢኡ ውሳነ ክህልወዩ እቲ ተጻዋታይ ኣብ ወርሒ ጥሪ 2020 ካብ ሃልካብ ዝጽምበር እንዳሓር ምስ ኢስታንቡል ጽብዓት ከመዝግብ እንከሎ ኣብ ታሪኽ እታ ክለብ ድማ ካብ ተፈተውቲ ተጻዋት ሓደ ምዃኑ ዘጠራጥር ኣይኮነን ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ዓርቢን ዋንጫ ዓለም ትወስዳ ጋንታ ተፍልጠሉ ስሙ ኩርቋሕ ተስፋ ዝግበር ወዲ 29 ዓመት ቦን ዌስትሃም ኣብ ፍጻሜ ኮንፈረንስ ሊግ ንኢጣልያዊት ክለብ ፊዮረንቲና ብሳዕሮት ልግጥም ዕወት ይትሸቶ መዝጊቡ ነይሩ እዚ ከም ዘሎ ኮይኑ ሊቨርፑል ካብ ነዊሕ እዋናት ሒዛ ኣድናቂት ጃረድ ቦወን ኮይና ጸኒሓ ኣማራጺታት መስመር መጥቃዕታ ንምዕባይ ኣብ ትጽዕረሉ ዘላ እዋን ድማ ኣብኡ ዕላማ ክትገብር ትኽእል እያ ብዘካዚ ማንቸስተር ዩናይትድ በወገና ናብ ቻምፒየንስ ሊግ ኣውሮፓ ድሕሪ ምሕላፋ መጥቃዕ ዝያዳ ዕምቆት ክትውስኽ ድሌት ከም ዘለዋን ኣብ ብዙሕ ሸነኻት ቦወን ከም ዓቢ ተወሳኺ ተጻዋታይ ተቆጽሮም ብዓብላል መልክዑ ኣብ የማናይ ሸነኽ ዝጻወት ቦወን ከም ናይ ማእከላት ከዓይ ኮይኑ ክሰርሕ ዝኽእል ብምዃኑ ማንቸስተር ዩናይትድ ከም ኣማራጺ ኣብ ጸጋማይ ክንፊ ክተሰልፎ ትደሊ ካልእ መሳጢ ኣማራጺት ክለብ ቸልሲያ ሓለፍቲ እዛ ክለብ ኣብ ምፍራም መንስያት ተጻወቲ ትኹረት ሂቦም እኳ እንተነበሩ ተወሳኺ ተመክሮ ንምድላብ ግን ድሌት ከም ዘለዎም ይፍለጥ እቲ ኣብ ቦወን ዘለዎም ተገዳስነት ኣብ ሙዕብል መድረኽ ኣይኮነን ዘሎ ዝበለት ጸብጻብ እንተኾነ ግን ኣብ ውድድር ክቐርቡ ከም ዝኽእሉ ይንገር ዌስትሃም ካብቲ ክሳብ 2030 ውዕሉ ዘይውዳእ ቦወን ክንደይ ከም ትደሊ ንጹር ኣይኮነን እንተኾነ ኣብዚ ሰሙን ሙራዳ እንተደኣ ተረጋጊጹ መሸጣን ምፍጻም ልዕሊ ጸቕጢ ክገጥማ እዩ ዌስትሃም ኣብ ዝሓለፈ ዓመት 104.2 ሚሊዮን ፓውንድ ፋይናንሳዊ ክሳራ ኣጋጢሙ እዩ ወላ እውን ኣብቲ ሊግ እንተጸንሐት መሸጣ ክትፍጽም ክትግደድ እያ ኣብ
መወዳእታ እንግሊዛዊት ክለብ ሳውዝሃምፕተን ካብ ናይ ቻምፒየንሺፕ መዛዘም ጸወታ ተባሪራ ከም ዘላ ተገሊጹ ሳውዝሃምፕተን ኣብ ዓመት ስፖርት ቅድሚ ጸወታ ውሽጢ ማእከል ልምምድ ከይዳ ሰለስተ ክለባት ከም ዝሰለየት ተኣሚና እተን ዕላማ ዝገበረተን ክለባት ድማ ሚድልስብሮ ኦክስፎርድ ዩናይትድ ኢፕስዊች ታውን እየን እቲ ጸብጻብ ከም ዝገልጾ ሓደ ተንታነ ሳውዝሃምፕተን ኣብ ሚድልስብሮ ኣብ ናይ ልምምድ ግዜ ብሰራሕተኛታት እታ ክለብ ከም ዝተታሓዘን ነትዕጹ ታክቲካዊ ምድላዋቶም ንምፍላጥ ብቐጥታ ንምዝርጋሕ ዘኽእሎ ሰነድ ኣብ ሞባይል ከም ዝተታሓዘ ይግለጽ ኣብ ርእስቲ ካብ ፍጻመ ውድድር ምሕላፍ ምእላያ ሳውዝሃምፕተን ዝመጽእ ዓመት ስፖርት ኣብ 2026-27 ኣብ ቻምፒየንሺፕ ናይ 4 ነጥቢ ምጉዳል ነጥቢ ከጋጥማ እዩ በዚ ውሳኔ ሚድልስብሮ ናብ ጸወታ ተመሊሳ ናብ ሜዳ ወምብሌ ሓሊፋ ናብ ፕሪሚየር ሊግ ንምድያብ ምስ ሃል ሲቲ ክትገጥም እያ ብዘካዚ እቶም ኣቀዲሞም ንመዛዘም ጸወታ ወንበር ዝገዝኡ ደገፍቲ ሳውዝሃምፕተን ሙሉእ ብሙሉእ ገንዘቦም ክምለሰሎም እንከሎ ሚድልስብሮ ድማ ንደገፍታት ትኬት ንምሃብ ትጓየላ እቲ ምስጓግ ዘይተመጣጠነ መቕጻዕቲ እዩ ብምባል ነቲ ብይን ይግባይ ኣቕሪባላ ሳውዝሃምፕተን እቲ ውሳነ ናይ ፍጻመ ጽልዋ ክሕድር ስለ ዝኽእል ድማ ቻምፒየንሺፕ ዝምልከቶም ወገናትን ነቲ ይግባይ ብቁልጡፍ ንምፍታሕ ቁልጡፍ መስርሕ ፍርዲ የካይድለው ስለምክትታልኩም ነመስግን ንሕጂ ዝብልናይ መደባት ስፖርት ነዞም ክንካተተሎም ዝጸንሕና ምስሉ ነይሮም ኣብ ዝቕጽል መደብ ባህለ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ እንኹልና